هنا دي حالة مهمة قوي في الهودجكن ليمفوما، بيسأل الستيج بتاعتها، ودي حاجة مشهورة ويهمنا نعرفها، ان انا عندي كذا ستيج للهودجكن. لو افكركم بيها، لو كان الليمف نود في ناحية واحدة من الدايفراجم دي بتبقى ستيج 1. لو كانت تو ليمف جروبس اوف ليمف نودز انفولفد بس في نفس الناحية برضو above الدايفراجم اهو مع بعض، بقت ستيج 2. لكن لو حاجه فوق الديافراجم وحالين في نود جروب تانية تحت الديافراجم بقت ستيج 3. ولو الليفر متاخده دخلنا على ستيج 4. فهو هنا بيسال على حاله عندها ليمفادينوباثي وسبلينوميجالي. يعني ظاهريا هو عاوز يقول حاجه فوق الديافراجم، ده محور يعني فحوى السؤال زي ما بيقولوا، وحاجه سبلينوميجالي ليمف نود، يعتبر السبلين تحت الديافراجم، ولذا فهي ستيج 3 اللي هي واحده فوق الديافراجم وواحده تحت، جروب تحت الديافراجم. طبعا السبلين هنا يعتبر ليمف نود تحت الديافراجم، ولذا اعتبرت نفس الكونسبت انها ستيج 3 هودجكن ديزيز. عندي هنا حالة فول تيرم بيبي بورن في من 16 ساعة. his mother is blood group O rhesus positive. خدوا بالكم الكلمة دي، هي blood group O فعندها انتي بوديز ضد انواع A و B، وريسس بوزيتيف. دي مهمة قوي، هنقول ليه دلوقتي. the baby is breastfeeding well but he looks jaundiced. on examination the baby is clinically well لكن عنده jaundice. his bilirubin was 9 ملغ per dl at 10 hours، يعني بدأ يدخل في نقص في الهيموجلوبين مع jaundice شكلها hemolysis. and 6 hours later his bilirubin بدأ يعلى كمان، واضح انه داخل في hemolysis. his blood group was identified as group A rhesus positive. choose the most likely cause of the baby's jaundice. طبعا هنا ما حدش يقول لي rhesus incompatibility. rhesus incompatibility تحصل لما الام تبقى rhesus negative وعندها انتي بوديز، والبيبي بوزيتيف تحصل الرياكشن ضد البيبي، ولكن هنا هي كمان بوزيتيف، يعني كونسبت ان هي ريسس انكومباتيبيليتي مش ماشي، لان زي ما قلنا الريسس تحصل زي ما شايفين هنا بتحصل لما في الاثناء لما المذر تبقى ريسس نيجاتيف والبيبي ريسس بوزيتيف، فهي عندها انتي بوديز ضد الريسس تعمل الرياكشن. ولكن هذه الحاله الام كانت بوزيتيف، عشان كده قلت لكم ركزوا فيها دي كلمه بوزيتيف. فالمنظر ده واحده جروب او يعني عندها انتي بوديز ضد A و B فهنا كومن او يعني اشهر حاجه تيجي في بالنا لازم حته الاي بي او انكومباتيبيليتي. واحده ريس او وعندها انتي بوديز ضد A و B فعملت رياكشن، فعمل اي بي او انكومباتيبيليتي، دخل الطفل في جوندس والهيموليسيس اللي شفناه، اللي هي بتعتبر يعني واحده من الكومن ثينجز او المشهوره يعني في البيدياتريكس النيونيتال جوندس، واسبابها اي بي او انكومباتيبيليتي وريسس وغيرها. ولكن in this case it cannot be rhesus، is typical ABO incompatibility بسبب هي كانت O، وبالتالي عندها انتيبوديز ضد الاي والبي. 33-year-old female is diagnosed with a personality disorder by her community psychiatrist. واحدة عندها 33 سنة وتشخصت في personality disorder اللي هي maladaptive features في الشخصية بتاعتها والpersonality interfering مع، عشان نقول personality يعني disorder لازم مش personality trait، ده اللي فارق. disorder لازم تكون impeding العيانه من الفانكشن، او انها قادره تقوم بوظائفها فبتترفد ما بتشتغلش بيحصل لها مشاكل، حاجه تعوق العيان عن الشغل او العمل، هي دي اللي بنسميها personality disorder مش مجرد personality trait. She has struggled to hold down a job as an assistant store manager يعني بيمشوها as she often finds her colleagues to be lacking of morals or values and is reluctant to delegate work to them. مش راضية تديهم العمل وهي واخدة كل المسؤوليات ورافضة تقسم الشغل. She feels that her colleagues are lazy and do not perform her duties to a sufficiently high standard. As a result, she is often overwhelmed with outstanding tasks that she cannot complete and ends up staying late to get things right. يعني perfectionist كمان، بتقعد ليت وبتأخر الشغل عشان تجيت it right، وبالتالي بيمشوها بقى، ما هي بتتأخر دايما عن شغلها
وما بتتعاونش وشايفه كريتيكال للاخرين على طول عماله تفكر فيهم. what percent disorder is she most likely to have seen diagnosed with. الشيزويد دي بيبقى اللون العيان الوحيد المنفرد لوحده ومش عاوز يبقى عنده اصدقاء. النارسيسستيك ده جنون العظمه. البوردر لاين دول بيبقوا ابس وداونز في الحياه، ده فيتشر تانية خالص. الديبندنت بيبقى محتاج حد دايما جنبه في كل حاجه، كل حاجه، يعني ما يقدرش يعمل حاجه لوحده وعايز حد تاني ايه يساعده فيها، ده اسمها ديبندنت بيرسوناليتي ديس اوردر. هنا دي اوبسيسيف كومبالسيف بيرسوناليتي ديس اوردر دي الاجابه، وهي لا علاقه لها بالاوبسيسيف كومبالسيف ديس اوردر. اوكي، الاوبسيسيف كومبالسيف ديس اوردر اللي انا يجي لي اوبسيشن ايديا مش نظيفه واقعد اغسلها 60 مره في اليوم، كل ما المس حاجه او افتكر جراثيم فيها اقعد اغسلها، دي الاوبسيسيف كومبالسيف ديس اوردر. لكن الاوبسيسيف كومبالسيف بيرسوناليتي ديس اوردر اللي هي فيها الصفات دهيت، اللي هي دي بتبقى فيها اكستريم بيرفكشنزم زي ما شفنا، واوردر جامد قوي ونيتنس ودقه زايده تعوق عن العمل عشان تبقى ديس اوردر. اللي عندهم الاو سي بي دي اللي هو obsessive compulsive personality disorder will also feel a severe need to impose their own standards on their outside environment. فعماله تفكر في ده وده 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 غلطان وده كذا وكذا لدرجه انها مش عارفه تشتغل وبيمشوها من الشغل. دي بقت obsessive compulsive personality disorder. عندي هنا السؤال ده بيقول واحدة عندها 65 years old يعني requires emergency surgery for strangulated inguinal hernia، يعني هي متشخصة strangulated inguinal hernia. Which of the following is correct? The sac is formed by an unobliterated processus vaginalis. The hernia is direct rather indirect, such hernia never contains small intestine. strangulation طبعا ممكن يبقى فيها small intestine. strangulation never results in bowel ischemia and gangrene requiring resection. طبعا دي غلط، هو عاوز الإجابة الصح هنا. فدي أكيد ischemia وجانجرين ده حاجة معروفة مع strangulation. indirect inguinal hernia are never found in female patient. الكلام ده غلط طبعا تماما. هي الإجابة الواحدة الصح فيهم بصراحة هي الايه الساك formed by unobliterated processus vaginalis. زي ايه الصوره دي بتبقى unobliterated processus vaginalis اهي، يدخل فيها ايه الانتستين وتعمل ايه indirect inguinal hernia. وبرضو دي صوره لانواع البروسيسس فاجيناليس والباثولوجي، وادي الانجوينال هيرنيا هي ان اوبليتريتد ما اتقفلتش، وبالتالي بقت مكان يسمح بدخول انتستين فيها وممكن تسترانجليت وتعمل ايه strangulated inguinal hernia which is a medical emergency وسيرجيكال emergency طبعا. السؤال نمبر 20 ultra sound examination لواحدة عندها 30 سنة reveals the following findings all of which are suggestive of erythroblastosis fetalis except الاريثروبلاستوزيس فيتاليس هو الهيموليتيك ديزيز اوف ذا نيو بورن، وده ممكن يحصل في مع السيفير هيموليسيس والاسكيميا في الفيسلز تضعف قدرتها على منع الاوز ويحصل فيتال اسايتس جامده جدا. بيحصل كارديوميجالي جامده قوي من الهارت هايبوكسيميا والترايل اوف ذا هارت ان هو يضخ بلاد، بيحصل كارديوميجالي. ثيكنينج للبلاسينتا بيحصل من الهيموليسيس. فيتال هيد ميجرمنت ذاتس لارجر ذان جيستيشنال ايج ممكن يحصل هيدروبس فيتاليس. الحقيقه كل دي تمشي مع الاريثروبلاستوزيس فيتاليس ما عدا الباوينج اوف فيتال فيمر. This is فيتشر ملهاش دخل، ما تحصلش ايه بالسرعه دي الباوينج اوف فيتال فيمر وما هياش فيتشر، ولذا الاجابه الغلط هنا في الاريثروبلاستوزيس فيتاليس اللي هي ان في باوينج اوف فيتال فيمر. الصفات الاريثروبلاستوزيس فيتاليس اللي هو hemolytic disease of the fetus and newborn also known as erythroblastosis fetalis is caused by the destruction of red blood cells of the neonate or fetus by maternal immunoglobulins او antibodies. يعني الماتيرنال antibodies بتكسر النيونيتال سيلز تعمل له سيفير هوفوليسيس، يدخل في هايبوكسيميا وهارت فيلير شديده جدا وكل الاعراض اللي شفناها دهيت وهيدروبس فيتاليس وإديمة في البودي كله. الهيد تكبر،
كل الاعراض دي بتاعه ايه الاريثروبلاستوزس في تالس، لكن الباونج اوف فيتال فيمر ما هواش واحده منهم، هو عاوز كله صح ما عدا واحده، فهي الغلط هي دهيت. فما ننساش ابدا الاريثروبلاستوزس في تالس هيموليتيك ديزيز اوف ذا فيتس اند نيو بورن. ونكمل الاسئله مره تانية في الفيديو القادم باذن الله. شكرا جزيلا.